أستغفر الله إن الله الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور رحيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور رحيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور رحيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم من سمعي وبصري وكلامي وفؤادي أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم من سمعي وبصري وكلامي وفؤادي أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم من سمعي وبصري وكلامي وفؤادي نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين الله ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين الله ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين الله ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. ورحمة الله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منا ومنكم. الله يتقبل دعاءنا ودعاءكم. فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها وأكرم نزولها وواسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقيها من الخطايا كما ينكى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها
wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha wa adkhilhul jannata wa a'idha min adabil qabri wa fitnatihi wa min adabil nar. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha wa ufir lana wa laha wa li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Astaghfirullah al-Azim. Astaghfirullah al-Azim. Astaghfirullah al-Azim. Al-Ladhi la ilaha illa huwa al-Hayy al-Qayyum wa ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz, ya Shafi. Allah, ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz, ya Shafi. Allah la ilaha illallah la ilaha illallah
الله لا إله إلا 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 الله لا وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات
وتبلغنا بأصوات جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويقضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأزلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم أجسادنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بنور رحمتك يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجدنا ولجداتنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولشيخنا ومرشدنا ومربنا يا الله ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات واتبع بيننا وبينهم بالخيرات واغفر وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوبهم وقولنا وقولهم وفعلنا وفعلهم وعملنا وعملهم حمدا وخطعا سرا وجهرا وعلانية يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على شريعة الغراء وطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا طيبا واسعا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أزل ثواب ما قرأناه ومحللناه حاجة بالغة منا خصوصا إلى حضرة نبينا مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته رسول الله أجمعين وجميع الملائكة المقربين والتابعين والتابعين والأولياء والشهداء والعلماء والصالحين ثم خصوصا إلى حجرة من علمني هذه الطريقة وهذه السلسلة أصولهم وفروعهم ثم خصوصا إلى يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به الكلام. اللهم إنا استرينا لروحي ليرم لا بنتك مولد يا الله بمثل ثواب ما قرأناه كذا وكذا من صراط الفاتحة ومن صراط الإخلاص ومن صراط الفلاق ومن صراط الناس ومن صلاتنا على النبي ومن تاب لنا يا الله بك مولد يا الله. اجعل اللهم بمهد فضلك وجودك وكرامك ثواب ذلك عتقا وفتاة ونجاة من النار غير ما بيدك موقف يا الله. واغفر اللهم لنا ولها ولوالدينا ولمشايخنا ولسائر الكربات والإخوان واشملنا بالعفو والغفران يا كريم يا رحمن يا رحيم يا حنان يا
يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر الطهر ما قرأنا وما حللناه إلى أرواح من قرأ الصمادية وتهنئنا لأجرهم سواء كانوا أحياء أو أمواتا وأنت تعلمهم وأنسابهم وقبورهم. اجعل اللهم من بفضلك وجودك وكرامك ثواب ذلك عتقا وفتاة ونجاة من النار لهم. اللهم اغفر وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزولها وبشر مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما يبكى الثوب الابيض من الدنس. وعبدها دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها وزوجا خيرا من زوجها. وادخلها الجنه واعزها من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها واغفر لنا ولها واغفر لنا ولها ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرها حفرة من كفار النيران. اللهم ارفع درجاتها في المحبين. اللهم ارفع درجاتها في المحبين. اللهم ارفع درجاتها في المحبين. اللهم اجعل روحها يا الله روح القدوس السلام روح القدوس السلام روح القدوس السلام روح العلماء والشهداء والصالحين. ولا تجعل روحنا يا الله روح سوء الخاتمة. اللهم ارفع درجتها يا الله اللهم اجعل درجتها يا الله درجات أعلى الأمين. ولا تجعل درجتها يا الله درجات أسفل سافل. اللهم أجرنا إياها من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار ومن عذاب جهنم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والسلامة والبركة يا الله. حسن يا الله عن الكتب يا الله سبحانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والعافية والسلامة والبركة والصحة يا الله والهداية يا الله والمغفرة يا الله خصوصا يا الله على أهل المصيبة يا الله خصوصا على يا الله الجماعة يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم. يا الله يا رحمن الرحيم يا رب العالمين أن يتبدى مولاي يا الله كان برسلانه يا الله يبدى أمتكم يا الله وتبتكم برأهم برقان ثم لنهم برأس الطاب السنجر يا الله كان من هرب نطهم يا الله كان من هرب أنفسهم يا الله إذا ملا بنتي أبدو قبنتي قمر يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم أنتم تلا سجل بصر بصر يا الله
maafkanlah segala kesalahannya ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, jadikanlah ruhnya ya Allah, ruh yang Engkau selamatkan ya Allah, berada di sisimu ya Allah, beserta ruh Rasulmu ya Allah, dan beserta ruh-ruh hamba-hambamu yang saleh serta salihah ya Allah, yang Engkau tinggikan derajatnya ya Allah, yang Engkau sempurnakan bagi segala kekurangannya ya Allah. Ya Allah, Rahman, Ya Rahim, jadikanlah ruhnya ya Allah, ruh yang disyafaati Rasulmu ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, terangilah kuburnya ya Allah dengan cahaya kalimah la ilaha illallah dan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luaskanlah kuburnya ya Allah, jadikanlah kuburannya sebagian dari taman surga-Mu ya Allah. Sayangilah ruhnya ya Allah, sayangilah ruhnya ya Allah, sayangilah ruhnya ya Allah, cintailah ruhnya ya Allah, cintailah ruhnya ya Allah. Dibantai syekhina wa mursyidina wa murabbina ya Allah, وببركه شفاعه رسولك يا الله وببركه كلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا دعاءنا يا الله ونياتنا يا الله وحاجاتنا يا الله خصوصا الى روح Dewanlah binti Qamaruddin ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله له الفاتحة. ورحمة الله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلاة